وصغير كان عندي موتور، بحبها، بحس هيك ب freedom عليها، بحس بهيك I enjoy the nature، مع شوف الخضار وشوف شوف God creation اذا فينا نقول، الخضار، الشجر، الهواء، الشمس، وعم تمشي هيك بالموتور بين هذا. يعني انا بالنسبة لي شيء كثير حلو هذا، عن جد شيء كثير حلو. انت الوحيد قدرتي.